Bonjour à toutes et à tous chez Cuisine Mali. Aujourd'hui, mes amis, on va préparer escalope farcie aux légumes. Les ingrédients pour la recette. Alors, il me faut 1 kilo de escalope coupée en tranches, de cette façon. Des légumes, j'ai pris des carottes. Vous êtes libre, vous prenez n'importe quel légume. Moi, j'ai choisi de prendre les carottes, petits pois et des aubergines. Les carottes et les petits pois, je les fais cuire dans l'eau avec un peu de sel. Et l'aubergine, je les fais griller. Après, 500 g de viande hachée, deux oignons mixés, fromage râpé, un verre d'huile d'olive, de poivre noir pas mixé, une cuillère à soupe de soja, de sel, 2 cuillères et demie de maïzena, de la crème fraîche ou la crème liquide. Alors, et les épices, j'ai pris de l'ail, paprika, deux ou trois étoiles pour parfumer notre sauce, des gingembre, de curry, curcuma, poivre noir mixé et de cannelle et de muscade. Voilà tout ce qu'il faut pour préparer notre recette. Et pour la sauce, une cuillère et demie de sucre et 50 g de beurre. مرحبا بكم اصحابي وحبايبي في كوجينة مالية. اليوم باش نحضروا escalope farcie، escalope نتاع dinde و farcie بالخضره، محشيه بالخضره. والخضره تحبوا تعملوا تحبوا انتم. هي recette تحفونه برشا، اذا كان فيها السفناريا والجلبانه والباذنجان، وانتم احرار تحبوا تعملوا اي حاجه خضره، اي خضره اخرى، انتم احرار. الجلبانه والسفناريا طيبتهم في الماء وشويه ملح، وراس الباذنجان حطيته في ال four tout simplement. ومن بعد خذيت فما 500 غرام نتاع اللحم مفروم، وراهو تنجموا تعملوا كان بالخضره، تنجموا ال recette هذه تعملوها كان بالخضره، اما بنينه برشا اللي كان تحطوا فيها ال viande hachée. خذيت 500 غرام تاع viande hachée، راسين بصل ويكونوا مرحيين، fromage râpé، مغرفه ومغرفتين ونص نتاع نشا، و crème fraîche. و crème fraîche نجم تاخذوا liquide ولا crème fraîche عاديه، وملح وفلفل اكحل كعب باش الصوص نتاعكم تجي مزيانه كي تبدا تقدموها ويبان لكم زاد كيف كيف. السوجا اذا كان متوفر عندكم liquide، كان ما ثماش مش حاجه ضروري. وشنو خير يا ربي، ان شاء الله ما ننسوش حتى شيء. والمغرفه ونص نتاع سكر ومقدار 50 غرام ولا اقل زبده. تبعوني تشوفوا recette تحفونا برشا تشوفوا. La première chose, mes amis, on va préparer la sauce tout d'abord et après on va voir la suite. La première chose, alors je prends maïzena, je prends l'huile d'olive، خلط المايزينا النشا هذاك مع زيت الزيتون. اذا كان ما تحبوش النشا، فما شكون allergique للنشا، استعمل الفرينه. Si on est allergique au maïzena, on peut utiliser la farine à la place. Voilà, on mélange bien comme il faut. Une fois خلطنا كل شيء مع بعضه، voilà, j'ajoute les épices. نحط الفاح نتاعي اللي لازمني، الفلفل الاحمر والثوم. Les étoiles هذوك نحطوهم في الاخر. Voilà، نخلي شويه الفاح باش نفوح بيه الاسكالوب نتاعي. باهي، نخلط المكونات هذوما باش ما ننسى حتى شيء. نزيد عليهم ال soja. J'ajoute ال soja équivalent d'une cuillère à soupe, pas beaucoup. Je prépare ma casserole. ناخذ الكاسرون نتاعي، نحط عليها الماء، ال quantité اللي يلزمكم باش تعملوا بها الصوص نتاعكم. Ça dépend باش تحضروا ثلاثة من الناس، أربعة من الناس، خمسة من الناس، أنتم تعرفوا شنو يلزمكم. أنا باش نحضر الخمسة من الناس، حضرت مقدار نص لتر تاع ماء، نحط عليها الخليط هذاك. Je prends ma casserole avec de l'eau. J'ajoute du sel. توا نحط الملح تاعي، ملح، نحط هذوكم les étoiles النجوم هذوكم، نحط الفلفل اكحل كعب. نخلط بكدا، نزيد هذاك السكر باش يبان لكم راهو الصوص تاعكم. الصوص هذه خاصة بالذات رانا نحضروها، نحطوها على البطاطا، نحطوها على اي حاجة، نجم نحطوها حتى على المقارونه بيضة طيبة في الماء. Cette sauce on peut l'utiliser pour tout. Voilà, on va le mettre sur le feu jusqu'à ce que j'obtienne presque une crème. كما تشوفوا الصوص نتاعتنا حضرت، لازم تكون بالطريقة هذه. Faut que la sauce soit liquide un petit peu. J'ajoute mon morceau de beurre maintenant. On va le laisser à côté. Je prends un bol, ناخذ صحن ونفرغ فيها البيتنجال هذاك حضرته. ناخذ الشكل تاعي، نحاول باش نخليه شوية. J'ajoute un peu de sauce maintenant. نحاول ما نخلش هذيك الفلفل الكحل تحب. J'essaye de pas prendre le poivre noir. Je le lève. J'ajoute mes légumes. نحط الخضرة نتاعي. نحط عليها fromage râpé. نزيد زادا شوية صوص. On va ajouter un petit peu de sauce. Je mélange. J'ajoute un petit peu de la crème fraîche. خلط الكريم فريش ديالي، حاول خلط المكونات هذوك الكل يكونوا مع بعضهم. نتعداو تو المرحلة الثالثة. ناخذ راسين الثوم هذوكم، خليهم بالقشور نتاعهم، راني غسلتهم حضرهم على الشراء باش نحطهم في الكاسرونه نتاعي. ناخذ توا شقاله كبيرة باش نحضر فيها الاسكالوب نتاعي. ناخذ الاسكالوب نتاعي نحط عليه شوية فاح شوية ملح، الفاح الموجود عندي. Des épices, pas beaucoup. J'ajoute maintenant la viande hachée. نحط اللحم المفروم تاعي. بالطريقة هذه. J'ajoute un petit peu de sel, pas beaucoup. Déjà ma sauce elle est salée. Voilà. نحط الخضرة هذيك نتاعي légumes. كما تشوفوا بالطريقة هذه. نرشوا بشويه. نجموا اذا كان ما عندكمش cordon هذايا تنجموا تعملوا بالخيط نتاع الماكله، تقص الماكله. نسكرها في عقلي كما شفتوا بالطريقة هذه. كما تشوفوا تو ça y est كملت الاسكالوب تاعي farcie. نحضر كاسرونه باش نحطها في ال four. Je prépare notre casserole pour le mettre au four. Je prends maintenant la sauce que je vais préparer. Je mets pas tout, je mets un petit peu. نهز بشوية باش ما تتحليش، نحطها بالطريقة هذه. الخضرة هذيك تحت الجلبانة ما نرميهاش. نحطو البصل هذيك اللي حضرته، les oignons. باش يطيب معاها. نحط راسين الثوم هذوكم، سنتين هذوكم باش يفوحونا. Je mets la crème fraîche. يلزمكم كسرونه تسكروها في ال four، ما عندكمش لغطاء تغطوها بال papier alu. Déjà حتى كان عندكم لغطاء يلزمكم تحطوا ال papier باش تطيب في ال vapeur ما تتحركش وتتفاعل. الطريقة هذه نستعملوها حتى المصلي، راهي باش المصلي نتاعكم يطيب في ال vapeur نتاعو. بالطريقة هذه ناخذ القطعة نتاعي ونغطي الكاسرونه نتاعي. Et on va le laisser au four pendant une heure. نحطها مدة ساعة. بعد ساعة تاع الطيب في ال four. Après une heure de cuisson. حطيتها في البلاطو، نحط عليها الصوص اللي حضرتها وزدت عليها الزيتون، اختياري الزيتون، تحبوا تحطوا الزيتون تحبوا ما تحطوش، انا زدت عليها الزيتون. J'ai ajouté des olives à ma sauce. Voilà mes amis, comme vous voyez, notre plat il est prêt. C'est une recette magnifique, surtout lorsqu'on a des invités. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer. N'hésitez pas à vous abonner à Cuisine Malia. Merci beaucoup et à bientôt. كما تشوفوا صحابي وحبايبي ال recette تاعتنا حضرت، recette تحفونا برشا، خاصة كي يبدو عندنا ضيوف. تحفونا ياسر. ان شاء الله عجبتكم ال recette وان شاء الله تجربوها في دياركم. ما تنسيوش تمشيو ل page cuisine ماليه وتحطوا j'aime اذا كان عجبتكم les recettes و les idées نتاعي. تبقاو على خير وان شاء الله نتقابلوا في recette ما احسن.